هذيك شاراتنا وبقات كتكال في المغرب هنا. غلينا تنتقد المغرب هنا في الصحراء، ولا تنتقد المملكة المغربية ولا السلطات الامنيه، ندخل في موطول وعرض اللي طاول على المغرب في الجنوب ندخل فيه، سواء يكون صحراوي، سواء داخلي، سواء يكون كما كان نوعه. هذوك الخونه، كنهضر غير على الخونة الصحراويين، ماشي كنهضر على الاحرار. الخونة الصحراويين اللي كيبقوا الخونة كيضايقوا المغاربة الاحرار. اما الصحراويين d'origine، حنا معاهم قلبا وقالبا، حنا معاكم قلبا وقالبا. حنا راه تمثلونا ونمثلوكم، وراه كنهضروا عليكم نتوما الصحراويات والصحراويين صحاب البيعه، راه حنا معاكم قلبا وقالبا. هادشي دايرينو من غير على حسابكم نتوما اللي كيضغطوا عليكم، كيقولوا لكم بعتوا الصحراء، بعتوا كذا. اش عند امك انت ما غادي تشري ولا تبيع؟ انت عندك شي دار؟ انت ما عندكش حتى كوزينه، ما عندكش حتى كاس في داركم، كاس كاس ما عندكش في البيت ديالك، كاس كاس ما عندكش في دار امك، يعني انت ما محسوب والو قريب.